من ساده، من نجاويد، من علام. انتم الديوان اريد اسالكم رحمه لابوكم. الديوان شيخ سامي، ابو نافع خالد، احنا تدري احنا بالوسط العشائري عادة، ها عشائرنا نعرفها، صرنا مثل هذا شايف السائق اللي يروح للبصره والعماره ويجي لبغداد، نعرف الطسه وين صايرة بيا مكان، لانه احنا بالوسط ما متيهين. تدري احنا اليوم عندنا عشائر كثيرة، عشائر كبيرة على مستوى يعني العراق، لكن ما بيها سيادة، ما بيها رئاسة عامة. ها رئاسة عامة وابو للجميع ماكو، تدري فلان من فلان عشيره، لكن كل من استيرنا بيده، مو كل من هذا رئيس حمولته وهذا رئيس حمولته، لكن يجمعهم شنو؟ يجمعهم الاسم. انتم اليوم آل حميد عندكم زعامه وعندكم سيادة وعندكم رئاسة عامة، مو؟ احنا المثل هاي من تصير بين العشير، اي عشيره تصير بيها نزاعات نسال يابا هاي العشيرة بيها رئاسة عامة؟ قالوا وي، نفرح نجي مرتاحين. ليش؟ لان هذا الابو يفرض على الجميع، يريح الجاويد ويريح الديوان ونطلع بحصيله ممتازة. لكن اذا ماكو رئاسة عامة، ها شوية تدري شلون تصير علينا؟ تصير علينا مثل هاي المولده، ماكو المسحوبه منها الخطوط، هذا احمر وهذا اصفر وهذا ازرق، تصير شغلتنا ومهمتنا صعبة. اليوم احنا يم زعامه عامة، يم ناس ابهات لال حميد انا اعترف بيهم ابوي وجدي، مو؟ والكم قيمة وانا اليوم عاشركم منذ نعومة اظافري قولة اهل اللغة العربية، مو؟ وانا معاصركم بكلهن انا وياكم، مو؟ ظلت انت طلبت مطلبك. هو رئيس، هو شيخ ابي الحي، هو انا معرب وهو نادر، هو نادر شيخ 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 ابو نافع، ابو نافع هو قال ها ايش قال؟ قال يابا انا صغير السعدون الشيخ العام والابو العام، وانا رجال ولي الدم. هسه احنا شو نسوي؟ نشلب له علك براس وصيفه ما نجوز منه، ما زال ولي الدم. هو شو منين ما تكضه هو بيكضه، تدري ليش؟ اولا ولي الدم والنوب رئيس عام، مو؟ لا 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 اليوم ما نجوز منك، اليوم نريد منك المعروف، ونريد منك المروة، ونريد منك الطيب، ونريد منك الابوة. هاي الابوة اليوم تظهرها بالديوان. هذول عمامك، هذول عمامك وال حميد، والله العلي العظيم انا معاشرهم واحب المعشرهم اخوة شمه، والله يبيضون الهبشه، والله اكرام، والله لهم قيمة وقدر. انا اذكر موقف الرئيس ال الحميداوي، ها اذكر له موقف بالحصار، امانه الله ورسوله، بالحصار الناس تباوع تدور على التمنه وين صايرة بيا مكان، هذا تمن ماكو الناس تاكل. مات واحد من ال حميد عم هذا نصبت شوادر ال حميد، صارت تذكر مو؟ نصبت شوادر ال حميد، واحنا بعد جينا بيارغ وعرب. انا جيت والله يمكن وياي 150 زلمة، عرفت؟ اي صحيح. جيت ولا كلهم يدرون فاطين على هذا الحكي. إيه؟ جينا منا وهذه وسوينا. هسه انا حاير، حرت بنفسي، قلت انا هسه خاف احرجت ال حميد من جبت هذا الكم الهائل ومحل عشاء مختلط الظلام، قلت انا خاف احرجت ال حميد، انا هسه هاي ال 150 شي عشيهم، واحنا حصار وصدام حسين مقبط البيبان علينا كلها ما حد يعطينا. امانه الله ورسوله، انا من قلت اكرام شيخ سامي، من قلت اكرام اعني ما اقول، والله يشهد الله ورسوله انا طالت رقبتي ذاك اليوم، ربعي وعمامي وهذا، واذا ريسان الحميداوي نقلها مخالفات الروس، عرفت؟ الله وكيلك ابو رحيم. زين صرت انا طالت رقبتي، عرفت؟ فانا منقل لك كم اكرام، والله انا شايف يوم احكي فعاله. انا اريد من الله ومنكم، اريد الكرم تظهرونه بهذا الديوان، وانتم عمام وانتم اخوان وانتم ما اوصيكم انا، وانا مشارككم بكلهم، اريد منك الطيب اخوي.